احنا اللي ولا بطل مصطفى شاشرة على الصولي. غادي يولي جانا وهذه تبريحه في خاطر حنايا واللي قاعدين هنايا. تبريحه هذه هذه يا خويا، التبريحه هنايا خالصة من عند الحباب. هاي يقول لك كبر لي مولاي فرع هنايا، او في خاطر وليدات كمبيطه، او في خاطر وليدات الريكوز، او تحيا هنايا، او في خاطر العمومية والنسوبيه والناس الزينين اللي ساكنين هنايا. وين راهي الطهارة؟ كي الطهارة هذه؟ انا البارح روبيريت هناك عشا كانوا غاشي، يبان لي راهم الداخل قال عند رب الله قرا. اش غاشي؟ راهم يتصلوا معايا. واحد رجي واحد. هيا دم دم. الهواري روحوا طبلوا سيدي محمد ولا سيدي الحسنين، قاعدين هنا عاجبين روحكم، ما تعرفوا واحد راقد واحد مقيل واحد مريض واحد ما يموتش في غرده. روحوا فحتوا روحوا فحتوا، قاعدين هنا كي عالم كراكوب. Faut pas tomber les mots. كاتيني كو. لان ما يا غاوياتك لاطاي تاعك كتلهم اللي جاية، غادي تروح من السما للارض غير هاك. رانا بكواعتنا و professionnels قاريين ال solfège ré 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 to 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 mi mi mi. في d'abord انت بامبو انت كاع ما هدرتش معاك وما قيمتكش. اللهم تنطلق دروك تفحت sinon غادي يجيب لك سيريه تاع دماغك، sinon à la place غادي نلبس لك هذاك الكوقه اللي راك جايبها معاه. اسمعي يا بوبيطه، كون جيت ما كنت فتت لك لاصومه تاعك. d'abord حنايا رانا نخلصوا الفرش والطريق ونخلصوا ال patente من بكري، وحنا nous sommes des musiciens. ردي بالك ها ما تطيحيش ها attention ها، انا نقولها لك. هي هذا زعما لا خير راك رافد ذاك العلام تشالي بيه، ممكن راك حاسب روحك هبا، حاسب روحك stade 19 juin la finale تاع القل. هيا بركة ما تعرفش في دوك الكتاب، ريح ريح الكرعيك هبا. في دابا غادي نهرس في راسي وكلا la police راهم جايين عيطت لهم. هذه هي جايني على الصباح اللي على 8 راه كاين طهارة كاين طهارة، هذه طهارة قول هذه طهارة حميد هذه هي ياك قول قول. شنو بوليس؟